السؤال رقم 16 ده سؤال ممكن وانت بتتسال شفوي يسالك فيه سؤال مهم جدا. السؤال المهم ده عباره عن ايه؟ مش فاكر واحنا بنصنع قابلنا حاجه اسمها السيوليز انزيم، وقلنا السيوليز انزيم ده ذكر في حتتين، وقابلنا الاتش ام جي كوي سينسيز انزيم، وقلنا الاتش ام جي كوي سينسيز انزيم ده بيستخدم في حتتين. هو بقى ممكن يقول لك كومبير بين الاتش ام جي كوي سينسيز اللي بيستخدم في الكيتوجينيسيس واللي بيستخدم في الكوليسترول، ما بين السيوليز انزيم اللي بيستخدم في الكيتوجينيسيس واللي بيستخدم في الكوليسترول. اول حاجه المفروض بديهيه تيجي في بالك ان المقارنه ما بين الانزيمين اللي بيستخدم في الكيتوجينيسيس والكوليسترول. اللي بيستخدم في الكيتوجينيسيس ده بيكون في حاله الاستارفيشن، يعني انت بيكون في حاجه ان انت تصنع الكيتون بوديز علشان التيشو تقدر تستفيد منها، لكن في حاله الكوليسترول انت بتكون في حاله ويلفد ستيت، الجسم خلاص مكتفي وكل السيلز بتاخد الانرجي بتاعتها، وانت بقى بتبدا تصنع المواد المهمه لجسمك زي مثلا ماده الكوليسترول، وبالتالي فهي بتستخدم في حاله الويلفد ستيت. تاني حاجه ان انا لما جيت اكلمك على الكيتوجينيسيس بيحصل جوه الميتوكوندريا، وبالتالي سايوليز انزيم والاتش ام جي كوي سينسيز انزيم الاثنين موجودين في الميتوكوندريا بتاعه الليفر في الكيتوجينيسيس، لكن في حاله الكوليسترول بتلاقيهم موجودين في السيتوزول سواء بتاع الليفر بتاعه الانتستين بتاعه الادرينال جلاند بتاعه الجونات بتاعه اي حاجه. تمام. ده اللي هو سؤال المقارنه ما بينهم. وبعدين هو الدكتور بصراحه لما جه يلغي الستبس اللي بعد تحول ميفالونات للكوليسترول ما قال يعني احفظوا الاسماء اللي في النص عشان لو سالتوا فيها شافوا تبقوا احفظوها مع نفسكم بقى، اللي هو الميفالونات بيتحول الى ايزو برينويد يونت، وبعدين بيتحول الى السيكويدين، وبعدين بيتحول الى اللانوستيرول، ومن اللانوستيرول الى الزيموستيرول، ومن الزيموستيرول الى الديموستيرول، ومن الديموستيرول الى الكوليسترول اللي احنا عايزين نوصل له. تمام. ندخل على السؤال اللي بعديه. السؤال اللي بعديه بيقول ايه؟ بيقول الميفاستاتين is used for treatment of hypercholesterolemia. يعني ايه؟ يعني الميفاستاتين ده يعتبر نوع من انواع الدراجز. بيقول لك ليه علل ان هو بيستخدم في علاج الكوليسترول الهايبركوليستروليميا. يعني هو بيقول لك قول لي حته من الريجوليشن، فانت خليك كريم يا اخي وقول له الريجوليشن كله. الريجوليشن كله بيتكلم عن ايه؟ الريجوليشن كله بيتكلم عن الاتي: الريجوليشن بتاعت الكوليسترول سينسيسيس. الريجوليشن بتاعت الكوليسترول سينسيسيس بيقول لك ان هو بيكون عندك 5 نقط تتكلم عليها لو عايز تتكلم عن الريجوليشن، ومنها نقطه الدراج اللي هو بيكون طالبها منك في السؤال. يعني منهم نقطتين احنا قلناهم اصلا. النقطه الاولانيه ان هو يعتبر بيقل ديورنج الفاستنج، يعني انت لما يكون في حاله ستارفيشن مش بتصنع كوليسترول، ادي كده رقم 1. رقم 2 بيقول لك ان هو بيحصل له فيدباك، فيدباك انهبيشن من خلال المواد اللي بتنتج منه اللي هو عباره عن اللي هو من خلال الميفالونات والكوليسترول. اول ما بيتصنعوا بيعملوا فيدباك انهبيشن على الكوليسترول سينسيسيس. تمام. تاني حاجه من خلال الهرمونال ريجوليشن، بما ان انا قلت ان هو بيستخدم ديورنج الويلفد ستيت، وبالتالي ديورنج الويلفد ستيت يعني الاكتيف فورم بتاعته تعتبر دي فوسفوريليتد، يعني اللي بيأكتفه اللي هو عباره عن الانسولين، من خلال ان هو بيعمل له دي فوسفوريليشن. وعلى العكس تماما اللي هو بيكون عندك الجلوكاجون والابنفرين والحاجات دي بتعمل له فوسفوريليشن وانكتيفيشن. تمام. ده اللي هو يعتبر رقم 2. رقم 3 لو في بني ادم بياكل دايت فيها هاي كوليسترول دايت، الجسم بيبدا يعمل ريجوليشن على الليفل بتاعه الجين ترانسكريبشن، بنسميها في الكتاب النقطه دي من الستيرول ميديتد ريجوليشن اوف ترانسكريبشن. يعني ايه؟ يعني لو انت بتاخد كوليسترول كتير في الدايت الجسم هيبدا يقلل الليفل بتاعه الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم، وبالتالي بيقلل الدي نوفو بتاعه الكوليسترول سينسيسيس. وانت طبعا قبل ما تتكلم على الريجوليشن نسينا نقول حاجه مهمه جدا، احنا بنتكلم على الريجوليشن بتاعه الريت ليميتنج انزيم. الريت ليميتنج انزيم بتاعه الكوليسترول سينسيسيس هو عباره عن الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم، الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم. تمام. ويعني كل النقط دي عباره عن ريجوليشن بتاعت الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم، وكل دي مش مطلوبه في السؤال. المطلوبه في السؤال اللي هو بيكون عندك الميفالونات. علل الميفالونات بيستخدم في علاج الهايبركوليستروليميا. قال لك لان الميفاستاتين بيستخدم في علاج الهايبركوليستروليميا. الميفاستاتين واسم دراج تاني اسمه اللوفاستاتين، دول بيعملوا كومبيتيتيف انهبيشن مع الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم، يعني بيعملوا كومبيتيتيف انهبيشن مع الانزيم ده، وبعد ما يعملوا كومبيتيتيف انهبيشن مع الانزيم ده بيعملوا انهبيشن للفورميشن بتاعت النيو كوليسترول
الكوليسترول، وبالتالي هو بيستخدم في علاج المريضين بالهايبركوليستروليميا. تمام. وعلشان نبقى كده خلصنا كل حاجه متعلقه بالكوليسترول، ممكن يجيب لك سؤال اسمه الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم. الاتش ام جي كوي ريدكتيز انزيم ده هكلمه فيها على الستيب اللي بيعملها، او لو عايز تجيب الكوليسترول تصنيع الكوليسترول من الاول يبقى كتر خيرك، هتكلموا فيها على الريجوليشن بتاعتها. وعلى فكره في النقطه دي هي اللي احنا كنا هنقلب فيها رسمه. يعني ايه؟ يعني الدكتوره في السكشن لما جت تشرحه قالت ان الهرمون الريجوليشن اللي احنا اتفقنا بيكون فيه انسولين، وبيكون فيه الجلوكاجون والابينفرين والحاجات دي، انت ممكن تالفها عادي زي ما اتفقنا. الانسولين بيعملوا دي فوسفوريليشن، يعني بيشيل مجموعه الفوسفاتا، وبالتالي هو بيعملها بيحوله الى الصوره اكتف. لكن لو الكاينيز انزيم اللي بيعملها فوسفوريليشن من خلال اي تي بي بيحولها الى الصوره الان اكتف. الكاينيز ده بيشتغل من خلال السايكليك اي ام بي. السايكليك اي ام بي ده بيتحفز من خلال الادينايل سايكليز من خلال الجلوكاجون والابينفرين. السايكليك اي ام بي ممكن لو الانسولين شغال على الفوسفاتيز الانسولين يشتغل على السايكليك اي ام بي هو كمان يبوظه من خلال الفوسفوداي استريز انزيم. وبكده احنا خلصنا الكوليسترول.